أنا راح أبدي من الشغلات اللي أحبها وأغلب النساء يحبوها. يمكن هاي الشغلات قليل إلا ما ندر الرجال يحبوها. هاي الشغلات الفازات الحلوة معروفين العالمية بيها. فكل الشغلات شوفوا الجميلة واللطيفة واللي تليق ببيوتكم الكريمة موجودة عند العالمية. باعوا شغلات كلش حلوة، يعني هذا اللاين لازم تجوا به شغلات تجنن ومنفردة ومو موجودة بمكان ثاني. فأول ما تجون تاخذوا لكم نظرة على هذا المكان الحلو. شوفوا، خليني أصور منه. مساء الخير. شوفوا فدوة هاي أنا خليهن بالأخير. هذا الإكسسوري والفازات والشغلات الحلوة التجميلية أبقيهن بالأخير بعد ما يكمل تأثيث المكان ألتجئ لهذا القسم. أوكي، صار معلوم أول ما تجون. شوفوا هاي القعدة شقد حلوة ولطيفة ومريحة للعين ولاكجري. شوفوا باعوا هاي الوسطية تجنن. هناك أكو ميز أيضا مال طعام كلش حلو. عندكم هاي القعدة أيضا جميلة. شوفوا الحلو بالعالمية القطع اللي عندهم ما تلقوها بمكان ثاني، يعني مختلفة. شوفوا ما شاء الله، هو المكان مالهم كبير ويفتح النفس. اللي بالمنصور، أنا بالمنصور حاليا بنات. شوفوا هاي القعدة أيضا جميلة وحلوة وتفتح النفس للناس اللي يحبون الألوان الفاتحة. بصراحة مثلي أنا أحب الفواتح، عكس تماما فهد ما يحب الفواتح، يحب الغوامق. مو الوحيد، أكو بعد كم شغلة بعدين أقول لكم عليه. غرفة نوم ناسكة وحلوة ومشكنمة. شوفوا هذا الميز تواليت مالتها. طبعا هذا السكشن الإيطالي، وهذا يعتبر مودرن إيطالي. دا تشوفون ايش قد حلو. هذا أول ما تفوتون على يساركم تلقوا. أوكي، وهذه أيضا غرفة إيطالية. شوفوا حلو هذا اللون الشامبين، صح؟ كلش حلو جميل. تعالوا نفوت لهاي الغرفة الجميلة اللي جوا موجود اللون الآخر مالتها. شوفوا شوفوا هذا السكشن كلش حبيته للأوت دور، للحديقة مثلا، البرة، للبلكونة، للقعدات الخارجية. كلش حلو. ووتر بروف حلو مثل ما قال الأخ، ضد الأتربة وضد الغبار. أنا عندي بلكونة صغيرونة بالشقة مالتي، فبعدين ولو أنا ما ناوية أخلي بيها صراحة، لا قاعدة لا كرسي، لأنه أخاف على البنات، أخاف على الأطفال. كلش قلبي يوجعني من هذا الموضوع. حتى وصيت والدتي، وصيت المساعدات ما يفتحون باب البلكونة نهائيا. يفيد أكيد بالحدائق. فشنو على التصميم الجديد مال البيت مالتنا أكيد للأوت دور راح ناخذ منه. هذا السكشن كلش حلو يجنن هذا السكشن يجنن. شوفوا لابس أصفر. شفت شلون أنا أتغزل. شوفوا هذا الكورنر مختلف تقريبا لغرفة الجلوس، يعني الغرفة اللي تقعدون بيها علي من غرفة جلوس. المعيشة عبالك قطع الفيديو. غرفة المعيشة هم ما بيها عراقية أكثر. مال خلا مال هو هنا مددن. لا بس حلو والله، لا جد حلو مختلف عن اللي شفته جوا. أني هم إلى ذوقته وإلى ناس تحبه. كلش حلو. لا والله لطيف بالضبط. وهذه ماركة سالوني، البعض يعرفها والبعض لا. أيضا حلو لطيف. شوفوا هذا القماش همين مالته كلش حلو. بس عليكم الله لا حد يسألني عن الأسعار، لأن جديات كل شيء له سعره. وعلى طاري الأسعار أتمنى ما تنسون بداية الدعش أكو خصومات كلش حلوة بالعالمية، يعني أتمنى تستغلوها وتجون تاخذون كل الأشياء اللي حبيتوها من خلال الستوريات. شوفوا هذا كورنر هم حلو. هذا كله دا أصوره تقريبا آخر فيديوين كورنرات كلش حلوة. شوفوا انتوا اللي يعجبكم سووا له سكرين، وحتى ما تتعذبون تجون هنا. الشباب الله يعطيهم العافية الموظفين هنا ما يقصرون، راح يساعدوكم ويراويكم هواي شغلات حلوة.
شوفوا آخر فيديو لقسم المودرن اللي عجبني كلش. هذول الأشياء. حتى فوق آخذكم لقسم الكلاسيك. شوفوا هذا ايش قد حلو، ما بين الكلاسيك والمودرن، يعني لمحبي الشغلتين موجود. بس حلو والله، لطيف. شوفوا وهذه يسمونها نيو كلاسيك. نيو كلاسيك مثل ما ذكر. خلي أراكم الميز مالتهم حلو. واو كلش حلو. وهذا الشكل الثاني هم كلش حلو. طبعا على فكرة الكلاسيك إلى ناس ذويقة، يعني إلى ناس يحبوه، وهو متعب. تفاصيل الديتيلز اللي بيه متعبة أكثر من المودرن، لأنه يكون الأشياء كلها أغلبها هاند ميد والخشب طبيعي. فهذا هم كلش حلو. شوفوا هذا هم بين الكلاسيك والمودرن، يعني منا ومنا. أوكي شوفوا هذا ميز طعام هم كلش حلو. واعوا لي الأناقة. وهذا تخم. اي شهد صورينا التخم القبالة يموت تدللون. انا اعرف شو تقولون. هذا شوفوا هذا التخم القبالة، هذا يعني حتى ما يحب مساحة كبيرة. شفتوا شلون حلو شكنم. راح نفوت لهذا القسم. اعتقد هذا كلاسيك بيور. شوفوا هذا حلو كلش حلو، بس هذا يراد له ناس عندهم فلوس هواي. شوية اسعاره يعني غالية بس حلوة. واعوا التفاصيل. شوفوا ايش قد حلو فعلا. الى ناس الى خصوصا اللي شوية كبار بالعمر يحبون هيك كلاسيك وشغلات وتفاصيل شايف فهد؟ مال ملوك وهيك جماعة الكروت وهالسوالف. مو مال مثقفين كلش. لا تخيل ناي هنا شو يصير. جمال كلش حلو. جمال التفاصيل رهيبة. المناديل اي حلو كلش حلو. باعوا الجمال. والله يعجبني الشيء بس للأسف. أخيرا طبعا الأشياء الجميلة عندنا هذا. شوفوا باعوا الجمال. اللون النيلي ويا الأوف وايت. وهذه الطاولة ما أعيد الفيديو، مو من جماعة عيد. الطاولة الوسطية جميلة أيضا. وذاك الميز مال الطعام مرتب. وبعد لكم هنا أيضا شغلة حلوة لازم تشوفوها، يعني ناسكة وراقية ومرتبة. شوفوا والله حقيقة أغلب الشغلات الموجودة هنا حلوة أمانة كلش حلوة. اسأل ناي والله. ناي ايش ذا تاكلين؟ شنو؟ كمي. خفيفة ظريفة من فروج أبو العبد. هذه الوكالة الكويتية الجميلة. كل الناس اللي يحبون الدجاج أكيد يتجهون صوب فروج أبو العبد. عندهم مجموعة أكلات طيبة. عندهم الساندويتش كلش طيب. عندهم هذا الفتوش كلش طيب. والمتبل يتميزون الصراحة بالصلصات مالتهم. عليهم صوص عجيب، عليهم ثومية تاخذ العقل. يعني أكثر مطعم مشتهر بالصوصات مالته يخص الدجاج هو فروج أبو العبد. أحلى شيء ممكن تجربوه عندهم هذا لازم تجربوه. عبارة عن صدر دجاج وبصوص يجنن. ضروري إذا رحتوا أو دزيتوا من المطعم تجربون هذه الأكلة اللذيذة. طبعا سندويتش كريسبي وعلى الفحم. عندهم مجموعة أفرع في العراق وخارج العراق. بالنسبة لبغداد عندهم بالكرادة شارع 62 تقريبا صاير يم عصير تايم.